تبي التاجر؟ ها؟ تاجر مين والناس نايمين؟ تاجر مين؟ ليه سريع انت ها؟ خلك معاهم. ايوه العيد، عصبوا عصبوا. ممتاز. معكم شيء يسوى عاد. زين ال rifle يسوى، ال rifle يسوى. Magnum بيض الله وجهك. هنا برضو بيض الله وجهك. طيب هنا تكفى. الله Magnum. حتى سيف ما في. طبعا هنا في الدور اخذها حبة حبة. منشار لا، شاغل منشارك لا. شاطر ما شاء الله عليك. صف قوله. بس ممتاز. 30 ماجنوم ممتازة جدا. في ابو مخالب، في تيورا منشار. حاول تخلص على ابو مخالب سريع سريع. الحين وين هنا؟ انت بس هنا. تعال بستلمك. بسم الله. بس انت. يا كلب. من في هنا؟ مخالب بس. الله وناس المخالب. أشك كم باقي؟ اللوك. يب. الحين اتوقع في سجن فيها ابو رشاش وابو مخالب. بالضبط بالضبط. الحين مثل ما انت شايف ما في حد هنا. سوي checkpoint هنا، سوي checkpoint، استلم الذيب. 3 فريدوغو، راس لك 3 فريدوغو هنا. ليوليما. 99 رصاصة magnum. خلي 4 بس معك، 4 بس. Hand cannon، معاه hand cannon. الحين في تيورا منشار ومعاه الفحيح. لا، اعطي فلاش اول شيء، خلص على الفحيح سريع سريع. بس. ممتاز، شيء طيب. 136 رصاصة magnum. الحين عاد حرفيا تقدر تاخذ حصرية. بسم الله ال Broken. أول شيء save. تكفى التاجر بسرعة. إيه بسرعة. What are you buying? Is that all, stranger? ولا دقيقة، ايش رايك؟ لا دقيقة، ولا عيد. على بالي فيه مخزون، نسيت. على بالي فيه مخزون، قلت خلني اخلص عليه. Welcome. Got some rare. What are you buying? Thank you. برضو striker. Thank you. دقيقة. What are you selling? وين رصاص ال hand cannon؟ Is that What are you buying? Thank you. Thank you. خلني اعطيه 28 هذه. Anytime. مدرع طبعا. لحشة. ناست يورا. تاجر تكفى التاجر. الكلب. تعال. الحين صحيح انك كلب. بالله. ولا مات. بالسكينة حلوة هذه. في شيء هنا؟ الله. تعال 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 يا كلب. أعطني حصرية أبوه بعد. Thank you. What are you buying? أبي RPG برضو. يا ويل قلبي بس، يا ويل قلبي عليك. What are you selling? Thank الحين استلم الار بي جي. سيف، لا سيف يا الشاطر. طبعا ليش انا اخذت RPG؟ لان استلم. شوف كم واحد بس. اح سريع سريع سريع، قربوا قربوا. يا كلب. بالله. زين معكم شيء. هنا في شيء. يا سلام. بس مشينا. يلا سادلر، ايش رايكم؟ العيد. سادلر مين؟ الناس نايمين. Stand back. استلم. يا كلب. الله قريب من وين لك؟ يا ليل ما نخلص حنا. يندي للزمن. ما ردها للسكين، ما ردها سكين. ما ردها سكين. العيد منين جيت؟ تعال تعال تعال. فين شتقن؟ وانتي شي طيب. ما اضيق لك انا. في شيء هنا. مردها للسكين. العيد عصبا. ممتاز. شيء طيب، شيء هنا. يا لبي ال magnum. ال lock. Yes. طيب هنا في شيء ما شفت هنا. يرى في شيء. الوضع طفرة، الوضع رايح فيها. شوف الماجنوم. لا بأس لا بأس. عشيك. أتوقع في الحين فردوغو صح؟ يب فردوغو. تعال. طبعا كالعادة مشت بال rifle والباقي بال magnum كالعادة. لك شيء يسوى عاد. ممتاز. 10 20 20 magnum بس، خلها 30. طيب يا بخيل. الحين لي ولي ما صار بخيل، لي ولي ما صار بخيل. الحين في 2 تيورا مدرعين، واحد منشار والثاني لا. الخطة هنا اني اقتل الاول بال magnum والتيورا الثاني اللي هو منشار بستلمه بال shotgun عشان اوفر ال magnum. مسوي غبي يعني ما يشوف. بسم الله الرحمن الرحيم. خرجني الكلب. استلم. لا النحشة. سوي checkpoint هنا، تلقاه واقف عندك. ايه استلمتك خلص. 100 رصاصة معي. استلم استلم، ما راح افكك اليوم. شغلة قدامي. بس الباقي بال magnum، لأن معاه رصاص magnum. إذا قتلته بال shotgun ما راح يرسم الرصاص. حركات modder هذه، إذا قتلته بال shotgun ما يرسم الرصاص. اللي هو الرصاص هذا ما راح يرسبن بال shotgun. طيب هذه ولد. أبيها تكفى، أبيها بالله أبيها. طيب الحين بالله خلاص مع السلامة. أيوة النحشة. مسوي يعني غبي ما يشوفني، مسوي نفسه مجنون يعني. بالله مجنون، تعال انا اعلمك الحين. تعال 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 تعال، بس معك شيء يسوى لانك كلب انت. دقها مشوار عاد، سريع سريع. الحين تجي هنا هنا واستلم البلية هذا. مات. هذا الحين بيطلع روحك، الحين هذا بيطلع روحك. أني أعطيه بالشotgun برضو. بس. عشان نفس الفكرة، لا يموت بال shotgun، الرصاص ما راح يرسبن. اللي هو الرصاص هذا وراي. يا رب 30 magnum. او هنا ترجع. yep، استلم كراوزر. معك شيء؟ جوهرة. الحين استلم عاد. استلم يا الذيب. بيتيورا. أهم شيء تيورا خلنا مع بعض. ممتاز. أهم شيء تيورا مع بعض. دقيقة بس بشوف معاهم تعويض هذول الكلاب. ما في تعويض معاهم. العيد ما في تعويض. عطه يا كلب. الحين وين؟ اسلم استلم. ممتاز. الحين استلم فلاش او نارية. نارية، بسم الله. او رجعني. الحين وين الحين؟ الله، magnum وناسة. في غيره magnum. الحين وين؟ هي هنا. استلم. قبل يصعد. أهم شيء المنشار، أهم شيء أبو منشار. راسك عادي، عادي الزمن. سعد انت. العيد وين رحت؟ ممتاز. اوف قطعة هذه. يا لبي يا الماجنوم بس. هنا في شيء. تكفى ماجنوم. ممتاز، لا بأس لا بأس. فوق منا ولا منا، يمين يسار. الحين نستلم فلاش في تيورا. ترى اساسا مثل ما قلت قبل ال mod نزل على نسخة يوبي سوفت. حلو. اساسا هنا كان في فردوغو، في هنا فردوغو، لكن كيتو لما حول على نسخة ستيم غيره حط تيورا من شاق، ولا اساسا هنا في فردوغو. ممتاز. يا لبي يا رب ماجنوم، يا رب ماجنوم. الحمد لله. شوف شيء طيب. خلصنا، خلص كفي، طفشتوني ترى. اسلم، وين رجعني هذا؟ بسم الله خرجتني. وين رسبني بعد؟ رسبك هنا الذيب. شوف وين رسبنك. Yeah! ¡Basta, hijo de puta! شوف وين رجعك. رجعك لنفس المكان اللي جيته بالبداية، تذكر؟ حرفيا نفس المكان ونفس التاجر ونفس السيف. فإذا أنت حاب تسيف هنا، أنا حاب أسيف والله. والله الشاتجان صراحة يفك أزمة والله. مثل ما أنتم شايفين أنا حاليا جالس قد ما أقدر أوفر الماجنوم، قد ما أقدر جالس أوفره. فالخطة الحين، تعال التاجر، لا التاجر ارجع، أبي التاجر. أيوة بس شاطر. ببيع striker واشتري ثاني مرة، بيعطيني 100 رصاصة. أنا حاليا بأمس الحاجة لأي رصاصة. What are you buying? وطولها ثاني مرة. What are you buying? Thank you. بالله ما عندي فلوس. استلم استلم. What are you buying? بالملي بالمقاس. برضو دقيقة خليني اشوف انا احتاج ولا ما احتاج. RPG ما احتاج RPG والله. في قدامي فردوق واحد بحتاج RPG، ابي RPG. حاطني RPG. Thank you. Come back anytime. بس مع السلامة. ارجع، رجعني. ايوه هنا الحين عاد تكمل طريقك من هنا. ممتاز، بسم الله. اتوقع الحين في 2 برشات. يا ولد بس من أول. ممتاز. كراوزر، وين كراوزر؟ معي 3 قطع انا؟ اي والله معاي. من وين لك؟ برضو معاي هذه ومعاي هذه. العيد. بسم الله. الحين كراوزر صح؟ بالضبط. تعال كراوزر، تعال تعال، بضي لك انا. بس ممتاز، رصب لك رصاص. الله يبيض وجهك يا شيخ. هنا ممتاز، استلم. الحين وين؟ الحين فعليا ناسي وين. العيد وين رسبني هذا؟ القلعة. تعبوني والله، تعبوني بالسكين. الموضوع صعب هنا، طاقتهم عالية جدا بالسكين، ما ينفع ابدا، ما ينفع. اوه اثنين، على بالي واحد. ردوبو استلم. انت بسم الله. انت ترجع خلاص. ما سويت ال lock انا من الباب. هنا صح الباب هذا. استلم استلم. هذا اللي فوق راسه مدرع، هذا راسه مدرع بالضبط. يا رب ما أقنم. نارية ممتازة. برضو في تيورة ثاني راسه عادي اللي هو هذا، اللي هو وينه؟ اللي هو هذا. اها حركاتكم ليه ما يمدي؟ طيب رصاصة راحت كذا بلوشي حرام. ممتاز الرايفل ممتاز. الحين برضو في تيورة منشار يا ليل. تعبتني تراك حرفيا تعبتني. انت وينك؟ هنا موجود ترى، وينك؟ تشوفونا هنا حرفيا تعبني هذا. بال shotgun يلا بردها لل shotgun. بسم الله. ¡Basta, hijo de puta! ¡Basta, hijo de puta! شيء طيب. وش اخذوا؟ وش اخذ؟ القطعة الثانية في سيف. الحمد لله. والله تعبت، تعبوني تعبوني. بسم الله بسم الله. نكمل الحين. وين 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 بيرسبنا لي وليما؟ استلم عاد، وين استلم يا الذيب، استلم. خلي وليمة راسك عادي. الحمد لله. شوف وين رجعك، استلم وين رجعك. زين، شتقة ممتاز. اذكر في هنا تيورا، في اثنين تيورا مدرعين طبعا. هلا يا الذيب، يا عمار ميك اب. ها ترى الحين بال magnum. ها ابو هالنظارة يا كلب. طبعا مدرعين كلهم مع بعض يا شباب. بالضبط هذا اللي يبيه. تعال العيد يا كبرك. بس ممتاز. القطعة الثالثة. سريع سريع الرصاص رصبا. ميك اب، ها ميك اب اجل. صحيح انك كلب. الله الرصاص. يا رب 30 magnum، يا رب 30. يلا ما عليه. العيد بسرعة دخل. استلم، حرفيا استلم. ايش معك؟ ولا دقيقة دقيقة، بدل ما أجيب العيد خلني أجيبه من هنا. دقيقة بس، صيده بالله. بس تعال. الوضع طفرة، الوضع طفرة. يبيلها سكين. يبيلها وش؟ يبيلها سكين. يبيلها سكين. وردد يا ليل مطولك. بخلص، تعبتني تراك. العيد. الحمد لله على السلامة. وين خويك الثاني؟ التاجر. بس بضيق أنا. وين راح خويك بعد؟ مع بعض يا شباب. شوف الكلب هذا. الله يبيض وجهك يا شيخ. يا لبي 40 ماجنوم، يا لبي بس. اخ استلم عاد. بس يا كلب انت وياه تعبتوني. في شي فوق. شيء خطة الحين، جالس ألعب الحين إلى ما أصل عند سادلر، قبل سادلر يعني، قبل مواجهة سادلر بوقف. وهنا magnum صح؟ آخ، علي التاجر، علي الذيب. تبي تهاوش ها؟ الخطة الحين يبي لها RPG. فليت انا كل شوي RPG. Welcome. علي الذيب. Gotta select. What are you buying? عندك شيء؟ الله وناسه. What are you selling? Is that all, stranger? Is What are you buying? Thank you. What are you selling? What are you buying? Is Thank you. What are you buying? Is They come back anytime. مع السلامة. الحين وين بعد؟ ها وين بعد؟ يا ولد خلاص، يا لي وليمة خلاص يكفي. يا ليل الليل بس. طلع روحك لي وليمة. تبي سادلر ها؟ انسى. استلم من جديد. او انت باستا. هذا ارجع عشق على بالي منشار. انت عاد بالماجنوم بدون تفاهم، شاتجان ما ينفع معك انت. انت الشاتجان ما تجيب راسك، اجيب راسك الا الماجنوم انت. انزل تعال يلا. شو باستا بعد وخلصنا حنا. العيد وش ذا؟ وش ذا يا ولد؟ كله باستا. ورا ورا هنا. وانت استلم استلم. الله عند سادلر. طبعا هذا اتوقع اخر تاجر قبل سادلر، حرفيا هذا اخر تاجر، فاذا تحب تاخذ شيء خذها الحين. والله دام معي مساحة، دام معي مساحة، ليش ما اخذ، تيت تيت؟ ليش ما اخذ هذا؟ ممكن يفيدني يفك ازمة سادلر، ممكن يعني ممكن. Thank you. Come back anytime. بالله القطعة هنا. بسم الله. استلم كراوزر. في شيء ممتاز. ال rifle. مشينا. ما حاط لك ال rifle عبث الا انك استلمها الحين. بسم الله. Wait. Basta, hijo de puta! Follow me. Follow me. Wait. طبعا فردوق هذا، وحاط لك عبث كذا، حاط لك عشان معاه شيكاغو، برضو معاه تعويض الطيب هذا. استلم. استلم يا الذيب. لا بأس لا بأس لا بأس. Follow me. Wait. ¡Basta, hijo de puta! Follow me. 453 رصاصة magnum، تتوقعون تكفي؟ في اثنين تيورة منشار، دقيقة، في اثنين تيورة منشار، تيورة المنشار الواحد تقريبا ياخذ تقريبا 30 رصاصة magnum، نقول 30 و30 60. في برضو اثنين تيور عاديين ياخذون 12 رصاصة، 60 زائد 24 84. وفي أبو لسان، المشكلة كلها عند سادلر بأبو لسان حرفيا. طبعا هذه تخليها معاي عشان أبو لسان. طبعا في قنيصة وفي مناشير صغار، مواجهة صعبة صراحة، لكن نقول إن شاء الله.